حياتك بتبدأ بأرقام وبتستمر معاك رقم ورا رقم. 10 من 10. في أرقام بتترك أثر في حياتك، مثل هذا اليوم وهذا كمان. بس في أرقام بتغير حياتك، مثل اليوم اللي بتفتح فيه حساب توفير في بنك الأردن، وهون ببدأ التغيير اللي بوصلك لحلمك. رقم حسابك التوفير من بنك الأردن بغير لك حياتك. افتح حساب توفير بقيمة 200 دينار أو ما يعادلها بالعملات الأخرى لدى بنك الأردن لتدخل السحب على 50,000 شيكل كل أسبوعين، أو الجائزة السنوية الكبرى واللي هي 1,000,000 شيكل في نهاية العام. بنك الأردن، تفوق.